المهم، سلام، كي داير؟ لاباس عليك؟ نتمنى تكون مزيان كراجل، نتمنى كتكون كدوز من المشاكل، واخا تجيك في شكل، نتمنى كتكون كدوز من المشاكل ومن العراقه اللي ديما حنا فيها الساط، حيت هذه هي الحلاوة ديال انك كراجل ديما تلقى بلانات شاغلين، كعمر ما done done هي موت. كيقول لك سكوت هي موت، ما كاينش المشاكل هي موت. المهم، ماشي الدخلة هذه، دخل لي دخلتي عندنا intense، حيت intense. ما علينا، الموضوع ديال اليوم غادي ندويو على واحد المراجعة نفسية او حياتيه على هاد الشهور اللي داز. الا لاحظتي الساط، ملي بدا الشهر بديتي fired up، عندي بلانات، عندي wow، عندي goals. كاع البدايات ديال الاعوام كنحطوا واحد ال extreme goals، الله يسهل علينا فيهم كاملين. mais راك you lost the track، راك ما بقيتيش غادي في ديك ال plan، راك خريتي basically. وانا نجي نفكرك ونفكر راسي ونديرو واحد self reflections على كاع ال important realms، البلانات المهمين كانسان او كراجل الساط، وندوي لك على ديك البلانات اللي دوزت انايا باش انت تفكر في البلانات اللي دوزتي. واول حاجة غادي ندوي بدوك ال promises اللي عطيت في الاول ديال العام. I wanna retire my mom، جلست الوالدة في الدار، انا نخلص عليها، نعطيها مصروف. قلت بزاف ديال ال goals الساط، قلت والله واش قلت باغي نتزوج، قلت باغي نولد. Wow، اش كتقول الساط؟ mais راه الله اعلم اش كتعرف، ما كتعرف الله شنو كيجيب الساط. الحمد لله. شوف، الله ديما غادي يعطيك فرصه، غير prouver ليه بلي راه انك competent، prouver ليه بانك في هذيك الفرصة راك competent وانك راه ما غتحبش. وهاد اللعيبة راه ما كايناش غير في ال business، لا، حتى فاش كنجي نحاول ال channels اللي انا interested دابا بهم هما كاين واحد ال ex mob boss، ما عقلت سميتو، مايكل شي حاجه، راه كندير واحد البودكاست مع اندرو تيت، وكنتفرج في Hot Boxing ديال مايك تايسون، واحد ال old podcast اللي دابا 5 سنين، 6 سنين باش دازو. لاحظت انه الاغلبية ال videos وال podcast اللي 6 سنين باش دازو، والله الا هما اللي good for me بعدا right now. كنحاول نفهم ال mindset ديال ال champions، ديال تايسون فيوري، ديال مايك تايسون، ديال محمد علي، ديال بروس لي، كيفاش كانوا كيفكروا، شنو عاشوا، شنو شافوا، باش اش دوزو باش انهم يوصلوا لداك الشيء، كيفاش كانوا كيفكروا. كتلقى بلي محمد علي قال لك I'm going to be the world champion of the world before being the world champion. محمد علي ديما كان كيقولها قبل ما تطرا. تا مايك تايسون، انا نقول اش علاش لا، شنو عندنا؟ نوري UFC world champion. هي بصح معروف، ولكن غير شي حاجة كنقولها. بدينا بال promise goals الساط اللي درنا في الاول ديال العام. درتي، قلتي بزاف البلانات، بديتي fired up وخريتي. دابا خرينا كاملين. انا جيت غير نفكرك بشحال حنا خارين. ثاني حاجة هو غادي ندويو على ال mental self reflection. الساط، هادي واحد الحاجة اللي صعيبة دوزتها مؤخرا، كيفاش وليت، كيفاش تسامح مع راسك في دوك الاغلاط ودوك التخاور، وتقول راه غيدوزو. الساط، انك تطلع الايكو حتى للسما، وانك والله الا ما بغيتش نسب الساط في هذا الفيديو، او ديما الا كنتي كتفرج فيه دير لي زياد. ما نحاول ما نسبش في هذا الفيديو، حيت غادي نذكر شي ايات قرانية اللي نافعين الساط في هذه الحياة وفي هاد self reflections. الساط، هو انت ماشي ولد الناس، العكس ديال ولد الناس راه ولد القاف، فهمتيني؟ وانا شحال انا ماشي، وشحال انا ولد القاف كبير، وشحال انه فاش كتعطى الفرصة ديال شي ناس قراب ليا كنشوفهم باش فاش كتعطاهم شي فرصة الساط ولا كتزادهم شي حاجة في statut، شحال هما كيوليو ولاد القاف. واللي لاحظت في لانه راه حنا كاملين ولاد القاف. اجي نشوف شكون هما، حيت حنا واحد ال social، واحد الكائن اللي social، فهمتي؟ خصنا نكونوا social. غادي نشوف شكون هو الانسان اللي less ولد القاف اللي غادي نكون حداه، اللي less، فهمتيني؟ ما كنعرفش ندوي بلا ما نسب، ما نحاول ما نسبش. less ولد القاف الساط، اجي نسوشلي معاه، اجي ندير معاه business. هادشي اللي لاحظت الساط، وانا شحال انا ما بلانش، انا ما بلانش شي. هذا الانسان اللي كيدوي معاك ما بلانش، كتعطاه واحد certain position، واحد certain amount of money، واحد certain amount of status، ما كيبقاش عندنا وعدنا. لاحظتها فيا الساط. انا ما كان ما لا ابرئ نفسي، انا راه ما بلانش، فهمتيني؟ وهادو واحد ال feelings الساط اللي كيبان ليا humanly، وانه داز منهم حتى مايك تايسون في ال ego. I'm ruthless، I'm ferocious، yes، بلان. وهادي واحد ال quote زوينة ديال كيمبو. كيمبو واحد ال fighter الصاط، غتلقى ال fights ديالو في يوتيوب مشهورين قدام. قال لك the enemy is the enemy، the inner me، the inner me. الانا الداخلي. ما كنقولش لك اللي ما خصش يكون عندك واحد الاعداء اخرين، هي هانيه fine. اكبر عدو لك هو راسك، حيت كيعرف كاع داكشي اللي كتقدر تطيح فيه، كاع دوك ال triggers، كاع داكشي البنات اللي كيعجبوك، كاع داكشي الخايب كيعرفوا راسك وشافوا شفتيه مع راسك. والشيطان راه شايف هادشي هذا، راه كي بغى يطيحك في راسك في هداك الشيء الخايب، في هذيك ال loop اللي ما بلانش. الشيطان واعر عليك. اش كيقول؟ كيقول لك هذاك الانسان اللي فيك الخايب، شوف شوف كيعطيك بلوتوث، كيطلق لك بلوتوث. هذه كنقولوها حنا الدراري. بلا دوزنا من ال step الاولى هي ال promise goal، step الثانية هي ال mental self reflection، وشحال انها مهمة وشنو اللي درت باش نعاوني. هزيت يدي للسما صاط، حيت راه لقيت بلي انا داكشي فوق مني. شحال ما حاولت داكشي فوق مني، ما قدرتش نخدم، ما قدرت ندير والو. وهذه واحد الحاجة زوينه، your friend calling you a bitch، هذه واحد الحاجة for me و it works. عندنا you're a fucking bitch، what the fuck are you doing، get up، get up، get up، get up. الصاد سير للجيم، نوض. احسن friend هو اللي يقول لك هاد الهضره، فيق تقود، نوض، اش كتقود الخرا، يعاير امك، يصرفق امك، راك خاري، راك خريتي. هادشي هذا ماشي هو عدنان، ولا هذا ماشي هو امين، ولا هذا ماشي هو احمد اللي كنعرف. فيق تقود. احسن صاحب هو اللي يقول لك هاد الهضرة هادي. اللي درت انا هو هزيت يدي السما. كنت ديما فعلا كنت كندوز واحد المرحلة اللي mentally اللي fucked بالرجوله الصاط. تعلمت فيها نسامح فيها شوية راسي، وعرفت انه الاخطاء ديما غادي نبقى نديرهم، ولا ملجا من الله الا اليه، وان الشيطان واعر عليا في هادشي ديال ال mental، وانه شحال مهم ال mental على ال physical الصاط. ال mental it's 70% of the fight، اللي فيه بام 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 17 عام وبنادم كيتريني كيقول لك 70% mental، وغتبغيني ما نعيش في الحياة with good mindset. وليت كنحاول نوعي راسي ب good mental الصاط، نخلي ال mood ديالي ديما مزيان، ماشي فرحان mais ديما مزيان. شحال ما كانت الحياة معايا fucked، كنقول الله عطاني هادشي مؤخرا غير باش واخا تكون هادشي fucked انا نبقى حامد الله ونطلب الله يسمح ليا ونقول واو الحمد لله حيت انا كنحس بهادشي هذا، ولا الحمد لله حيت كندوز من هاد المرحلة هادي اللي خايبه. حيت كاين اللي نعس ما فاقش، كاين اللي ما عندوش رجليه. وهنا غادي ندوز لواحد self reflection اخرى ديال ال health. self reflection الاخرى ديال ال health هو انه شفت واحد الانسان في العائلة ديالنا كيدير dialyse، وانه عرفت بلي المهم ما عرفتش واش هادشي بصح ولا لا، انه الكلاوي هما اللي كيصفيو داكشي ديال البول، وانه داك البول هذا كيبقى عنده لداخل في الجسم ديالو الصاط. هذه هي بوله اللي ما كتحسش بها، اللي كديرها very unconsciously، كتبول، كتفيق كتبول. واحد راه كيمشي وكيخسر كل séance، خاصو كل 48 ساعة يمشي يصفي الدم ديالو من هذاك البول. وانه شحال حنا blessed بزاف. وشفت واحد خالتي ما كتمدغش، كيدوز لها الماكلة من النيفه، عرفت بلي انه شحال هي priceless ال health الصاط، وشحال انه ما كنفكروش غير هاد الحركة باش ديرها. راه واحد راه محيده ليه يديه، ما كيطلع يكتفو بحال هكا، راه حاطين ليه machine هنا. وانه شحال ما ريحناش وعينا بالنعم اللي عطانا الله، اللي هما صحة، اللي هما نعاس، اللي هما فياق، اللي هما حياة، اللي هما بزاف الصاط بزاف. الناس كتفرقع في فلسطين، كتفرقع انت هنا you're cool، you're good، وجالس كتكتب لي message فيه جريدة على انه كيفاش ماماك جات عندك ومشيتي وجيتي راك عايش. سير تريني، work hard، حط راسك في شي loop صعاب عليك باش ما يبقاش يجيك داكشي ديال ماماك صعيب. ما تكتبش ليا message طويل، سير تريني، شغل راسك بما هو important، ريح مع important people، دير important things to get to work with important people. اصلا ال plan ديال ال health الصاط، هادي واحد الحاجة اللي فيقاتني بعد ما كنت كنشوف واحد خالتي اللي كانت صحة سلام، وانه خدمات حياتها كاملة ديك 9 to 5 في الغربة باش انه صحتها في الاخر تدهور، وكانت ديما مستريسيه ديما معصبة. قالت بلي انه كما كيقولوا بزاف الناس ان الوقت ديالها غادي يجيب لها الفلوس، وهذا الشيء واحد الحاجة اللي كتبت لينا العصر ديالنا دابا انها غلط. خاصك واحد ال application اللي كتخليك واحد ال passive، خاصك شي passive income. شحال ما خدمتي راه ما خدمتيش مزيان. نفضل انني نكون broke حازق وانني في ال search ديالي شي passive income على انني نخدم حياتي كعبد. ما عرفت، this is my mindset، والله اعلم. ما كيغرونيش شحال ما غروني ديال الفلوس، ما كيغرو تقول لي انا كنخدم خاصني نكون في واحد البلاصة سميتو باش تعطيك الفلوس. شحال ما قلت لي ديال ال amount of money ما غاديش يغرني صراحة. كاين واحد ال amount of money اللي غادي يغرني، ولكن من الاحسن انك تعيش free وكيدخلك واحد ال income وسط ال bank account ديالك. ما احلاها، هذه هي الحياة، هذه هي تيبان ليا ال mindset. ما عرفتش انا for me كنقول ال mindset اللي خصني يدير كلشي، ولكن ما يمكنش كلشي يعجب هذا ال mindset. المهم هذا ال mindset اللي متبني وشاد فيها لهاد الساعة، الله اعلم. هادي قلت لك في ال health ياك. وانه شحال حنا ما مستحضرينش نعم الله فينا الصاد. كنشوف واحد خالتي كتاكل من نيفها، ما بقاتش قادرة تحل فمها، ما بقاتش قادرة تدوي، بعد ما كانت كدوي تشلات لها النص ديالها، جاها سرطان في الدماغ. وان الناس اللي في الغربة شحال هما كانوا كيوكلوها غير واحد الاقراص باش يديروا لها الموت البطيء. وفاش جات المغرب، جي المغرب حط فلوس مزيان غداو مزيان، كاين اطباء مفرقعين، خاصك الفلوس. تما كانوا كيديروا لها الموت البطيء غير باش تموت موت بطيء، حلوا لها راسها، ما جبدوا لها داك السرطان لا والو. والحمد لله انا فاش جات تعافت شويه، عطاتني واحد السلف صراحة داك الشيء اثر فيا والله اعلم. انا فكرت الله في انه زادوا مسلمين في واحد ال part، انه زادوا كرب على كرب لكي لا تحزنوا على ما فاتكم، شي حاجة بحال هكا انا فهمتها، كرب في كرب في كرب في كرب، باش ما تقولش وطيح في ديك ال loop ديال واو انا درت واحد ال plan غلط. non، بزاف البلانات غلط كاينين ولا ما غلطش، هما نعمه ماشي غلط، الحمد لله حيت كاينين هذوك البلانات. ندويو في ال business الصاط. ال business الصاط كل عنده ال good ال weak points و strong points. my strong points يعني نلقى ال gap ونعطيها لك. لقيت شي gaps وعطيتهم لصحابي، صحابي حطوا ال work وانا داك ال work اللي ما حطيتوش. اغلبية صحابي دابا ال majorité ديال صحابي اللي هما شي 6 ولا 5 راه تقريبا كيدخلوا 1000 درهم في النهار بحال الضحك ب YouTube automation. قلت لهم الدراري كاين واحد ال gap باق طاق سمق طاق كاين باق طاق سمق بو بو باق. وهذه واحد الحاجة غادي نقولها لك واللي استفدتها، انه ما نكونش بزاف ديال ال informations كيكونوا عندي كنقول عندنا نحبس، يا اما غتحبس راسك في هاد ال information وما غتقول حتى شي واحد وغادي تبغي يكون عندك واحد الايجو، ياك واحد الحاجة انا بوحدي اللي باغي نعرف هادشي، انا بوحدي اللي باغي يصدق ليا باش نقولوا للناس الاخرين، وانا اصلا ما كنديرش هذاك الشيء الصراحة. ولا تقولوا لصحابك الدراري كاين هاد ال gap، بصح طق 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 حطوا ال work ان وكسيراو. اغلبية كيدخل، كاين اللي كيدخل 3000 درهم في النهار، 2000 درهم، يا ربي تسهل عليهم. هادي plan ديال ال business الصاط، كل واحد وانا كنحاول هاد strong point ديالي وليت كن humbly myself. المهم انا من YouTube automation خدام في واحد البلانات اخرين دابا ديال ال consumer apps، كنحاول المهم نلقى شي gaps تما. المهم الا كانت شي حاجة هادشي ان شاء الله كامل غادي يكون لك انت my man of course، هادشي كامل غادي نعطيه لك باق، غنعطيك التخت ديال التخت، ولكن هادشي ان شاء الله ما جايش دابا، جاي من بعد ما نكحل فلوس. زيد هادشي في ال business الصاط لقيت بزاف ديال ال gaps والحمد لله داكشي كيرجع لك بشي karmic distribution. دابا من هادوك ال gaps كاملين ديال صحابي انا I get a percentage of them. علاش؟ حيت كاين واحد ال plan. المهم ما علينا شي في ال business. في ال business خريت الصاط، تعاود فيقت راسي، خرج بزاف خريت. وهادي واحد الحاجة غادي نقولها لك، كتقول لي عدنان كيفاش ندير money online، غنقول لك انا النصيحة اللي درت بها شنو. عدنان كان كيديتي Free Fire شحال هادي، اجي نكون video editor، اجي نخدم freelancer، اجي نطلع videos viral، اجي نبني هادي ونطلع واحد ال affiliate link يطلعوا مع هاد ال videos. هكا خصك تفكر moment. شي راه كنتي كتعرف كيفاش تطلع ال videos viral، دير واحد ال fucking gift تعطات لك، analyser فهم. المهم هادي my passion، انا عزيز عليا نطلع هادشي، عزيز هادي شي ديال ال marketing وتبراندي شي حاجة، وقيلا هذا هو my passion. وشي ديال ال business والارقام الله اعلم، هادشي شي حاجة كتعجبني، داكشي علاش كنعطي فيها كلشي والله اعلم. كما قلت لك هادشي في ال business. كاينه في الحاجة ديال ال health، كيفاش درت انا self reflection، كيفاش كنشوف واحد ما كيبولش الساط وانا داك البول كيبقى ليه في الجسم ديالو، وانا شحال ديما لا واعيا هي كنبول الساط. واستحضرت بزاف ديال النعم اللي عطاهم لي الله اللي ما كنتش مستحضرهم ديال ال health الساط، وان الصحة ديالك شحال هي priceless، very much priceless. و mental الساط، انا بزاف المرات الساط دي واحد trick كنديرو ما كنصحكش ديرها. بزاف المرات فاش كنتضرب كحازق، فاش كنت كندوز من هذيك الفترة دابا انا حازق شي بعض المرات كنقول عرفتي هاد ال pain هذا it's a delusion، غادي نحيدو بحال هكا. قال لك مايك، قال لك كونور ماكغريغور كيمشي لهاديك هذيك البلاصة ديال ال pain وكيدير فيها بحال هكا وكيدير لها وكيحيدها، وقال لك فعلا كتمشي بزاف. هو mental شي الا ما كنتيش كتقول good affirmation، لا ما كنتيش كتسراوندي راسك باللي حي اللي كيشوفوا الحياة fucked ولكن good، حنا فرحانين يا ربي حمدناك وشكرناك على كل شيء، يا ربي حنا بغينا نتقاتلوا غادي نتقاتلوا عرفنا صعيبة. الا ما كنتيش كتسراوندي راسك بهذا الشيء وكتسراوندي راسك غير بهذوك ال people اللي سميتو، غتولي suicidal. كيما كنت انا كنت كنفكر بزاف الصاد في الانتحار، وهذه واحد الحاجة اللي كنعترف بها وكنقولها علنا. علاش كنقولها علنا؟ بعد ما شفت انه الناس كبار مني كيفكروا في هادشي وشحال هما open دو فيها. تايسون فيوري في البودكاست ديال مايك تايسون Hot Boxing قال لك راه نقدر نكون معاك مزيان دابا وفي الليل نفكر يكون عندي دوك ال suicide سميتو، عنده الفلوس عنده كلشي وتبلا world champion ومعروف، وتبلا بكوكايين ولا alcool، وكان كيفكر في الانتحار وعنده عائلة وعنده ولاد وعنده statue وعنده كلشي، وطاح في ال depression ومشى لهذاك ال mental. قال ليه مايك تايسون واش كدير شي. الاقراص باش انه كتحارب هذا الاكتئاب. قال لي الاقراص ديالي هما training. قال لي كنتريني، وهذه فعلا كتخدم ليا، كنتريني باش نخرج من الاكتئاب. ما يمكنش ليا نبقى خاري. الا كنت خاري راه ال mental ديالي الا ما عرقتش في النهار باش ما ب les exercices ولا بال boxe وهادشي، راه ما كنكونش مزيان. ضروري في النهار ديالي خصني نعرق. دابا راه 8:30، خصني نكون في la salle. نكملوا relationship اللي لاحظت بلي انه اغلبية الناس اللي كتقول صحابك، راه والله ما صحابك. اغلبية الناس كتوصلوا واحد ال point في ال business، راه كيخرج داك ولد القاف اللي فيه. كيما انا ولد القاف، راه تيبان ليا كلشي ولاد القاف. غير كاينين شي ناس اللي less ولاد القاف، شي ناس اللي aware بهذاك الايكو، تيقول واو بلاتي، انا راه عندي واحد الايكو باغي نطلقوا على هاد خونا، ولكن زكا ما خداماش ليا. The enemy is not him, is the inner me. اجي نحارب راسي. وهادي واحد الحاجة كنشوفها في صحابي وما كتعجبنيش. شي صحابي بعد ما بداو كيشوفوا الارقام ما بقاوش كيبانوا ليا مزيان، ولا وليت كندير فيهم بحال هكا، يا كنعطيهم ديك الضحكة الصفراء ولا صافي. راه عاش نقول لك، المهم انا راه كنت دغيا كنسامح. الا بنتي ليا جمعتي كرك، راه دغيا كنقول واو، هداكشي دوزت منه. ولكن فاش كنشوفك ما كت self reflect يش على الاكشن ديالك ولا على الطريقة باش كدوي، كتقول اه ولا فاش، حيت بعض الناس فاش كيوصلوا واحد statut، واحد ال numbers، كيبداو كيدويو بواحد الطريقة في شكل. وانا هادشي كنلاحظو بزاف، I'm just psychopath وقيلا. كنلاحظ كيفاش بنادم كيدوي، كيفاش كيطلق يديه، كيفاش كيخرج الهضره، كيفاش كيعطيك l'ordre. وجون جونز is a very good in psychology، وكنحاول نشوف جون جونز كيفاش كيشوف ال opponent. المهم انا ال fight كنعلقو من الحياة وكنخرج بواحد ال conclusion. احسن conclusion هو اللي كيفهمها عندي دماغي، ماشي هي اللي كنلقاها مقاده في السطر. ما علينا، هادشي في ال relationship هو انه تقريبا كاع الناس ولاد القاف، وانه كاين شي ناس less ولاد القاف. وكان حنا ككائن social خاصنا دوك الناس اللي less ولاد القاف باش نديرو معاهم business. ما كاينش شي واحد اللي perfect ولا كامل، no، حتى انت ما كاملش. الحاجة الوحيدة اللي نقدر ننصحك بها واللي خدمات معاه هي ال awareness لهذاك الايجو، لهذوك المشاعر، لهذاك ال feeling ولهذاك الاكشن اللي درتي. okay، انا فاش مشيت لهاد ال business meeting ولا دويت هاد ال call، دويت بهاد الطريقه، درت هاد ال certain things، واش هادشي خدام؟ واش هادشي خدام ال next goals؟ واش هادشي خدام مع هاد خونا؟ غيبقى يبغيني ك partner من هنا لقدام نخدم معاه، ولا الطريقة باش كندوي ما مزيانش كيسلك معايا باش يصيفطني؟ فهمتيني الصاط؟ you have to self reflect على كلشي الا بغيتي تزيد في الحياه. you have to feedback. الا كنتي كتلعب chess، الشطرونج، وما كت feedback يش، راه غتبقى بلاصتك. ضروري خصك تاخذ ال feedback ديال ال fight، ديال ال business، ديال كلشي. تشوف راسك في كاميرا شنو كدير باش تحسن من راسك. راك ما كتشوفش راسك. شنو هو ال self reflection وشنو هو ال self awareness؟ هو كاميرا كتشوفك بلا ما تكون كاميرا، ومن الاحسن انه ولا كانت كاميرا. هذه هي احسن skill تقدر تخرج منها من هذا الفيديو، هي من ال business، self reflection. واحد الحاجة استفدتها من انه في ال business ولا في ال fight ولا في الحياه، work hard. هذه كنسمعهم كاملين كيقولوها. مايك تايسون كيقول لك خدم مزيان، وكنسمع اليكس هرموزي في ال business كيقول لك خدم مزيان، دير بزاف المحاولات باش تصدق لك محاوله. وراه هذه هي الحياة الصعب. قال لك اليكس هرموزي، والله اعلم باش غادي نختموا هذا الفيديو، قال لك do so much volume, ignore people, find your thing, do so much volume that it will look very stupid or make no sense to not lose. دير بزاف الاحتمالات وبزاف ال work باش انك غير غتربح هي غتربح. كما قلت لهاديك ختنا قبل ما نخرج من هذيك المدرسه، قلت لها انا غادي نحرق هذوك السفن ديالي باش نربح ولا غادي نربح. my plan to life is to win. الا ما كانش عندي هذا ال mindset، غتكون عندي ال mindset ديال الخرا. وهذا واحد تذكير ليا وليك الساط باش اننا نبقاو في ال track، حيت في الاول العام وعدتي بزاف الوعود الساط اللي كيبان ليا خريتي فيهم، ما بقيتيش فيهم مزيان. وغادي تيجي نفكرك ونفكرني ونقول لك ال plan ديالي الساط من هنا قدام هو انني نخرج من الدار. لاحظت بلي انه الدار ما مسلكانيش. احسن حاجة تقدر دير مع مالين الدار، الله اعلم لحد الان، هو تعطيهم واحد ال income شهريا، تحط لهم واحد الخدامه، الا ما كايناش شي اختك ولا شي حاجة معاونة في الدار، ربة بيت، تخلص واحد الخدامة اللي تخدم عليهم وتخرج تقود من دارك. This is my plan. يا رب تسهل عليا. فيها كتبان ليا خصني فيها شي 3 شهور، وحيت الدار مسلكاتنيش، l'atmosphère ديالو والهضره اللي كتقال. I need winners around me. ويا ربي تسهل عليا وتسهل عليكم فيهم. عندنا بزاف ديال البلانات، ولكن الشيء اللي قدرتي تخرج من هذا الفيديو بشي حاجه، سير في هذيك ال track ديال ال business، ديها في صحتك، ديها في كرك، ديها في كرك. ديت لي كلشي، fuck، حيت ما سبيتش الفيديو كامل. المهم كاين لا ما يتكاجي شي نفكركم فكرني. زيد شي حاجة اخرى كنت باغي ندير نقولها عاد بلا مشطاره. تريني hard الصاط، ما تقولش بلي انا اللي عندي هذا المشكل ولا انا اللي هاد الضحيه. تفرج في البودكاست، في الناس اللي المعاناة اللي دوزو، غتعرف بلي انه. Sugar Ray sexually abused في واحد ال point من حياته. Tyson Fury كان تيفكر في الانتحار. Mike Tyson كان عنده واحد الايجو بزاف. كاملين كانوا عندنا بزاف، كاملين عند كاع ال fighters والناس المقودين دازوا من مراحل، الناس العاديين كيدوزوا من مراحل ومشاكل. بلا ما طيح في هذيك ال gap وهذيك ال loop ديال انا هادشي كيطرى ليا بوحدي. وكسيري نعم مولاي، اي واحد كيقول لي شي حاجة كنقول ليه كسيري كسيري باش تخور وت self reflecter وتموفي في الحياه. المهم كنبغيك وبغي راسك، هادي فعلا كنقولها، بغي وتسامح مع راسك شحال ما خورتي، ورجع اللي لا خالق ولا رب ولا غفور سواه هو الله عز وجل، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. المهم كنبغيك، بغي راسك وتهلا فيك.